فرجوا على الصامت. okay، الو يا هلا، والله الحمد لله بخير، كيفك انت؟ الله يخليك يا رب. حسب الشعرة بصراحة، بتعطيني بالشعرة بتاخدي حقها. كذابة، قولي والله العظيم. الله يجبر بخاطرك، يخلينا اياكي، يخلينا اياكي، لك الله يسعد قلبك. شكرا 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 شكرا، اهلين اهلين اهلين. امي يا عمي اضربي قد امك. اجاني، حسيتي شو اجاني؟ خير. اجاني تواصلت معي، رح تواصل معي لشربتجي. اجاني دور بمسلسل من المسلسلات الضخمة. مين؟ مين رشا الشربتجي؟ شبكي مين قاعد عم قلي؟ رشا الشربتجي تواصلت معي وبدها تعطيني دور دور. بتعرف شو يعني مع رشا الشربتجي؟ بتعرف شو يعني تمثلي مع القديرة؟ وليش يعني لجنة شقطتك دور بطولة ما شاء الله؟ لك لا مو دور بطولة، شبكي اعطتني دور انه يعني انا لا لازم لك لا إنه على حماسك انت البطولة كلها لمسلسل. لا اعطتني انا دور، يعني دور ميتة، يعني كثير كثير حلو. الله رح يطلع كثير حلو، رح ابدع فيه، رح ابدع لك فيه. ميتة ميتة انت محسوبة امي على العايشة. لك ايه بس افلحتي ودور ميتة. امي والله ليش تقطع املي؟ على فكرة انا لا تلاحظين انا رح يجي يوم وصير وتصور ورح العالم كلها تحكي فيني، وخلي اخواتك يدروا، وخلي الغايب يحضر العالم ويحكي مع نفسه هذا. خلص خلص لا تفوتي بالحيط. الغايب يحضر. رح استنى يبعثوا لي الاوراق بس. عين تطرقك. بسم الله الرحمن الرحيم. ها امي حاجة جنان، حاجة. لك امي خلص هدول جثث شبه. ما اختلفنا، تبحتي لي بالبيت كلياته، كل البيت قد الان. امي خلص شبك هدول. وها لك هذا انه الله ماسخه على اساس. وهذا شو؟ جثة شبك انه اساس انا ميتة. امي بسنانه كله ما في شرشف ولا في غطاء. لك هذا مني شخص. امي الممثل مو ضروري ياخذ من الدور مثل ما هو، المفروض هو لحاله يبدع. تاين حسن احسن مني. ان شاء الله بتدورك عابك. شو رايك؟ انا هلا امي مكتوب كانه الميت سكتة قلبية. بقرا بقرا الو امي سكتة قلبية، ما دخل تخطأ يعني بتكوني امي هلا انا ميتة، مو معقول عم تحكي معي وانا ميتة، خلص ما فيني استوعبك. خلص يلا فيني موتي العين تطرقك موتي. وهي البندورة لشو؟ ما اساس عم اقول لك انا ميتة بس اساس نزل دم مني. امي شو دخل الموت السكتة القلبية بالبندورة والأحمر؟ هو انا وقت تفاجأت انه صار لي سكتة قلبية قام نزل دم لتحت. شو بفهمك بالتمثيل امي؟ شو بك هي؟ يا ما في ناس ميتة. بقرا مين قال لك انه هيك التمثيل يعدمني اياكي انت واللي اعطتك هالدور؟ خلص امي شبك على اساس انا، ها؟ على اساس انا ميتة من جهة بس نزل دم من جهة ثانية، الصدمة انزاح لجهة ثانية. امي يعني السكتة القلبية ليش بيطلع منها دم؟ يا امي وانا اساس اجتني سكتة قلبية. ايه ايه فمسكت قلبي او انا انصدمت من السكتة، قام قعد على راسي نزل دم، قام نزل لتحت شرشة لتحت، اجباري بدها شرشة، اكيد ما حضل متجمد. امي شبك هي؟ وقعتي على راسك نزل الدم من راسك. ايه شو دخل الاحمر على خاصرتك؟ الله يرضى عليك شغله ما بتفهمي فيها، لا عليك بس تشوفيني صح ولا لا؟ شوفي هلا ها تمام؟ امي الدم بالراس ما دخله بالخاصره، شو انت عم تمثلي الولادة من الخاصره؟ اكيد السيناريو تمام. دورك عابك سيناريو ما... يلا stop حاجة stop. ايه cut. يلا قومي قومي قيامتك ان شاء الله لوتي لي الدنيا. المهم المشهد يزبط، انت ما بتعرف شو بيساووا، بينزعوا 100,000 سيارة 100,000 بني ادم مشان مشهد واحد يزبط. ليكي هذا كلياته نحن كنا عاملينه بروفه تمام؟ إيه. شو بدك نرجع نسوي مرة ثانية؟ لا ما حضرتي منوب منوب العين تطرقك. مشهد الاساس هلا. انت مشهد ماما عم تجربيه تجربه حتجلطيني. بكره حبيبتي لما بدك تروحي تنقبري تمثلي معهم، رشا اول وحده حتنجلط. بعد منها كادر التصوير اللي بعد منهم بجوز اهل المكان اللي انتم عم تصوروا فيه، حتى السائقين، المتفرج. بتعرفين المتفرجين تبع الواد سيد الشغال انه لما انعرض المسلسل مات الجمهور جميعا. انت نفس الشيء. انت كسرت الامال. حتجلطي قلبي العين. انا ما عاد انا فكرة انا بدي امي ما عاد تخليني امثل لانه انا بقرا. انا هيك بدي لان انا بقرا. قولي لها امي انا شايفه حالي مو مصدقه انت بكسري امالي. كنت ممثلة واعتزلت. ان شاء الله قولي الله.